عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بألف خير ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. المهم أعزائي الناس ديال مطبخ لاله، اليوم إن شاء الله غادي نوريكم كيفاش ترجعوا الدنجال بحال هكا. شوفوا، سمعوا لي التقرميشه، سمعوا سمعتوا التقرميشه كي دايرة، تبارك الله. سمع سمع سمع، تاكلوا عليه سباعاتكم. سمعوا، بقاي معايا تشوفي المقادير وطريقه التحضير. الا وليداتك ما كياكلوش الدنجال، اليوم نوضي زيد الدنجال وديري هاد الوصفة اللي غادي نعطيك وشوفي غادي ياكلو، غايقول لك ماما عاودي صاوبي لينا. اول حاجة غادي ناخذ الدنجال. انا هنايا خديت جوج ديال الدنجالات، خديت وحده خليتها بالقشره ووحده حيدت ليها القشرة. ياك سوبيره درت فيها شوية ديال الماء، ما من الروبيني. غادي نزيد فيها هنايا الدقيق، الابيض فورص، التحميره ملحة، درت شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الكمون، الدنجال اللي عندي. صافي نبقى نخلط عفوا حتى يتلبس كلشي بهاد الخلطة. خلي الزيت، انا مخليته سخن بزاف، ما كنتش مساليه. بسم الله. كنبداو نهزو بوحده بوحده، من الاحسن تهزو بوحده بوحده باش كي قلت لكم يجي كلشي مقرمش. غادي يجيو ملاصقين، هذاك البلاصة اللي تلاصقوا بها ما غاديش طيب، ما غتقرمش. صافي بقاو بحال هكا كنحملو جميع هاد les bâtonnets اللي عندنا.